السلام عليكم، ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل صينيه كده فواكه المذبح، حلويات المذبح، حاجه كده في قلبك. سمي الله وصلى على الرسول، ولايك للفيديو. واللي اول مره يشوفني يشترك. جبنا بقى كده صينيه كبيره، حطينا فيها بقى الكلاوي بنشيل الكسوه من عليها ديت الخفيفه وبنقطعها. جبنا بقى معلقه سمنه بلدي كده على زيت، عشان ولادي ما بيحبوش اللي انا كان نفسي اعملها باللي الضاني. تقطعي كده حتتين اول مع الزيت، او دهنة العجل. لو الذبيحة عجل اعملي بقى ايه الدهنة اللي جنب الكلاوي. نزلنا بقى بايه؟ بالكلاوي. وبعد كده السجق، دي بقى الفشة والطحال اللي انا فرستهم معاكم. عرفتوا بقى بيبقى سريع ازاي؟ تيجي تطلعي بقى مع اي وصفة تلاقيها عندك في الفريزر. طبعا كان لسه ما فكش قوي، هو مسافة ما تحطيه في الطاسة او في الصينية اللي هتعملي فيها هيفك على طول. حطينا بقى ايه بعد ما الكلاوي خدت لون والسجق؟ تحطي بقى الفشة والطحال مع بعض والذرة، وتديها بقى تقليبة كده. صلوا على سيدنا النبي بس كده. تقوموا بقى ايه مقلبين لحد ما كله يتشوح مع بعضه وتحمر. صينية الفواكه المذبح او حلويات المذبح انا بسميها قنبلة. بجد كانت تحفة، وبطريقتي هتعجبك جدا. حاجة كده والله، ريحتها لسه ما تحطلهاش توابل ولا حاجة، وريحتها اللهم بارك تحفة. والله ما باشكر في نفسي، بس أنا واثقة إن أنتم لو جربتوها بالطريقة دي هتعجبكم. طبعا شوفوا كان لسه الطحال فيه حتة متجمدة، هيفك كل حاجة، هتفك مع بعضها وهيبقى متماسك، ولا مهري ولا دايب ولا الكلام ده. بس اللي بيحب اللية يعملها باللية هتبقى تفرق بقى، وهتبقى جميلة جدا. انا حطيت سمنة بلدي. طبعا الكبدة كنا منزلينها بس كده في مية مغلية، بس يعني المية غلت، نزلنا الكبدة فيها وطلعناها. طبعا بتشيلي الفريز اللي على الكبدة عشان ده بيزفرها وبيخليها تشد، وتقطعيها. وكنا حاطين عليها بقى بصلة جوليان كده، وقرن فلفل رومي، وقرن فلفل حامي بس. ونزلناها بقى ايه تستوي، هي مش مستوية. نزلناها بقى تستوي بعد ايه ما بقيت الحاجة اتحمرت، تاخديها كده على جنب وتعمليها. كانت صينية اللهم بارك وليمة، والله العظيم يعني ما شاء الله. اتنسفت من جمالها. طبعا بقى احنا كل شوية نحط ايه ده بقى معلقة خل كبيرة كده في الاخر بقى. كانت الكبدة بقى خلاص استوت، هي تقليبتين بتستوي بسرعة. بس تقطعي عليها البصلة وقرن الفلفل تنزلوهم معاها. هنا بقى الطبق ده فيه ملح وفلفل وكمون وشطة، وكزبرة ناشفة وقرفة وبهارات لحمة وفص توم وهريسة شطة خضرة وحمرة، لأن كان في عندي هريسة الشطة الخضرة باردة، فحطيت حتة حمرة معاها. يبقى ملح وفلفل وكمون وكزبرة ناشفة وشطة حمرة وبهارات لحمة وحبة قرفة صغننين. عندك جنزبيل حطي، عندك جوزة الطيب اديها بشرة جوزة الطيب. كبابة صيني ما بتاخدش اكتر من كده، بس حبات صغيرين. وفص الثوم بقى في الاخر كده، مع معلقة هريسة شطة حمرا بقى خضرا اللي عندك. طبعا بقى كده كانت الصينية خلصت، وهطفي عليها بقى خلاص. طبعا البصلة طبعا عامله لها اهم حاجة البصلة برضو، والفلفل. عندك فلفل الوان دعميها. نجيب بقى ليمونتين حلوين كده ونعصرهم في الاخر بعد ما نطفي عليها. كنت هخلص بقى الكمية معاكم، معلش بقى لو صوتي في حاجة عشان تعبانة شوية. عفوا حبايبي. طبعا بشكر كل متابعيني واللي بيكتبوا لي تعليقات حلوة. ربنا يخليكم يا رب، ويجبر بخاطركم كده زي ما انتم بتجبروا بخاطري. واللي اول مرة يشوفني بقى ما ينساش الاشتراك وتفاعلوا معايا باللايك، عشان القناة تكبر بكم ومعاكم، واعمل لكم كل جديد. طبعا بقى هنا بقى كانت خلاص خلصت. هنجيب بقى ايه شبت وبقدونس وكزبرة. انا بغسلهم، بجيبه اغسله واقطعه واسيبه يصفى واحطه في كيس تلاجة. ده كان على رف التلاجة عادي، لان بقى ايه عيد وهيبقى فيه كفتة وحاجات من دي، فبيبقى جاهز عندي. هدي كده بقى. بس الشبت والبقدونس والكزبرة التلاتة مع بعض هيدوكي طعم خيال. انا بقى ما بحطهمش تحت، يعني انا بحط حبة كده واقلبهم بقى مع الحاجات الكبدة والحاجات دي. ما برشوش كده وخلاص، لا تديله تقليبة
بيدي طعم تحفة بجد. طبعا بقى كنت محمرة قبلها بطاطس محمرة، كلكم عارفينها طبعا. الاكل دي ما تحلاش الا بالبطاطس المحمرة بقى، وسلطة طحينة، وخضار بقى طماطم وخيار. حقيقة انا ما عملت السلطة خضرة، بس قطعت بقى طماطم وخيار، وعندك جزر فلفل قطعي بقى حلق كده. آه هي اصلا الخضار لما بتقطعيه يعني حلقات كبيرة بيبقى فايدته احسن ما يبقى صغنن. هي كانت محتاجة بس حتة ليا، والله الليا موجودة بس عشان ولادي ياكلوا منها. كانت تحفة تحفة تحفة. لو تشموا ريحتها بقى، اعملوها بطريقتي كده بنفس الشكل هتعجبكم جدا. طبعا انا اديت بقى البقدونس والشبت والكزبرة تقليبة كده، وتقومي عاينة بقات الكيس في التلاجة على الرف تستعمليه في اي وقت. طبعا ممكن تعينيه في الفريزر، بس طبعا الحاجات دي ما بتبقى عايزاه طازة يعني. وبالهنا والشفا بقى، وليمة كده جميلة. آآ اعمليها بقى بفواكه ذبيحة الخروف بقى أو حلويات الخروف، العجل بقى، سلطة خضرا، خيار، بطاطس محمّر، طماطم، عيش بقى بلدي أو عيش فينو زي ما بتحبي بقى. ويا رب لو الفيديو عجبكم بقى لايك واشتراك. حبايب حنونة باحبهم في الله والله. واشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله. وما تنسوش بقى يعني دعوة حلوة كده ليّا، واكتبوا لي بقى في الكومنتات كده، صلوا على النبي في الكومنتات، وباي باي.